رسميا عدد سكان المغرب هو 36 مليون، يعني في 10 سنين تزادوا 3 المليون. هذا الشيء إن دل فإنما يدل على أن الشعب المغربي أصبح يعني لديه عزوف عن الزواج، والسبب هو البطالة. الشاب المغربي ما خدامش باش يتزوج، الشاب المغربي ما عندوش السكن باش يتزوج. إلا بغينا الأمة المغربية تستمر والنمو الديموغرافي يستمر، عاونوا الشاب المغربي، عاونوه يخدم، عاونوه يكون عنده السكن، عاونوه يستقر، وإلا فمصير الأمة المغربية هو ضعف ديموغرافي رهيب. هذا رأيي والله أعلم. واحد النقطة أخرى، أكيد بعد هذا الإحصاء عرفتوا عدد الفقراء وعرفتوا عدد البطاليين. نتمنى تكون شي منحة للبطاليين، ونتمنى يكون شي دعم كبير للفقراء في السكن وفي المعيشة. نتمنى، هذا ما نتمنى.